كنت متردد كثير، وهالمرة قويت قلبي لأنه راح تسافري. ما بعرف متى راح نلتقي، ف حكيت اللي جواتي. بيسان موجودين هون نحكي لك كلام من قلبي، تمام؟ ما بعرف بدي اقوي قلبي واحكي لانه انت مش ضايل لك اشي وراح تسافري. انا حبيتك كثير وانبسطت معك كثير، وجد جد قضيت احلى ايام معك بالتصوير وزي هيك، والحمد لله عملنا نجاح كبير انا وياك وكسرنا ارقام كثير. والاهم اشي بالموضوع اللي انا مبسوط عليه انه كل العالم حبتنا مع بعض. وبصراحة أنا حبيتك كثير كثير ومش باقي كثير وراح تسافري، فأنا بدي أتقدم لك بالخطوبة. مش من العجقة. لا تتوتري. طب انتوا ليش عم تصوروا يعني سؤال؟ ليش عم تصوروا؟ ليش عم تصوروا هالحكي أحمد؟ ذكرى. vlog قلت له. vlog ليلي. شو رأيك في الموضوع؟ بس أنا حبيتك كثير وحياة الله. انبسطت معك كثير وجد من أحلى الأيام اللي عشتها بحياتي معك وحياة الله. والكلام هذا من قلبي، كنت متردد كثير، وهالمرة قويت قلبي لأنه راح تسافري. ما بعرف متى راح نلتقي، ف حكيت اللي جواتي. شو طبيعة العلاقة اللي بين بيسان وأنس؟ اسمع قديش تدفعي؟ اسمع ترى أنا إعلامية ها، نحس السؤال لما الحد يهرب. اي والله أنا بصراحة مش حابين نحرق الإشي، بس احرق شوية يا أخي، حرقت لي قلبي، حرق إن شاء الله إحنا حكينا بس بيسان تطبق عمر ال 18، يعني هسه بيسان قديش عمرها؟ 17 و8 شهور. حلو، عيد ميلادي وعيد ميلاد بيسان. هو ما شاء الله والعمر كله ليكم. لا لا من السؤال، خلينا من مفاجأة عيد الميلاد. مو مفاجأة عيد الميلاد. أكيد.